مرحبا باسم المطار لقوا فينا الشبر عدنا وين يعجب الناس برقه ورعده مرحبا ترحيبتان تطرب اسمع الحضور والكرم عند المطار لقى كل يشهده مرحبا والعود لاس رقع على الحكم يده والحشا ومبركه والدلال مقنده والحشا ومبركه والدلال مقنده هاجسي عن المطار لقى ما هو بمعذور ما يرد الا على فكره المتفرده مثل شيخ كلمته ترهي يكبر الامور ما ذخر عن المواقف ما له وجهده شاعر ما همني لا كلام ولا ظهور المهم اليا دعا الكفو يبشر بسعده مرحبا باسم المطار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار التراحيب وقد وصلت باسم شيخ شمل قبائل معاوية وباسم نواب قبائل معاوية وباسم أهالي بيشة كافة وإنما نبقى مع هذه اللحظات النادرة التي تجمع عمالقة الشعر والأدب والذين كلنا وكل شخص في هذه الدولة المباركة نسأل الله أن يحفظ لنا أمننا وإيماننا وولاة أمرنا كلنا نأنس ونطرب بسماع شعرهم ففي هذه الليلة السعيدة قد اجتمعوا عند قبائل معاوية وفي هذا المجلس المبارك وخير ما نبدأ به آيات من كتاب الله سبحانه وتعالى ثم نلبي رغبات الحضور وبسماعهم للشعراء العمالقة جعل الله ذلك المجلس في ميزان حسناتكم جميعا وفي ميزان حسنات من كان سببا في هذا الاجتماع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 نصر ونصر على شدات بقى صبور يوم النوادر تعشيها مخالبها لا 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 يا مرحبا الدمع هلت مجونا السحاب عن دائما ويحضرهم والغياب يا مرحبا الدمع هلت مجونا السحاب عن دائما ويحضرهم والغياب واسم ابن الازهار ونوبه نقوم ونقول اللي من افعالهم دايم نشوشه ونطول وناصر وناصر على شدات بقى صبور يا من نوادر تعشيها مخالبا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 باسم ابن الازهر والقبايل عموم اهل العوايد والشيم والسلوم حياكم الله يا وجيه البقوم يا ساتذه يا شعراء يا نجوم باسم ابن شبنان الكريم المعاوي ومحافظة بيشه وسكانا باسم الله الرحمن مبدأ العلوم بسم الله الرحمن مبدأ العلوم وقولها وطول عن روس قوم بسم ابن الازهر والقبايل العموم اهل العوايد والشيم والسلوم حياكم الله يا وجيه البقوم يا ساتذه يا شعراء يا نجوم باسم ابن شبنان الكريم المعاوي ومحافظة بيشه وسكانه يا لا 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 يا لا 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 ومحافظة بيشه وسكانه باسم ابن شبنان الكريم المعه ومحافظة بيشه وسكانه يا لا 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 ومحافظة بيشه وسكانه لا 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 وليا وذيب الذيب المعاوي القافلة نعرف لسكان لا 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 يا لا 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 القافلة نعرف لسكان مرحبا باللي نشرى العلم تسلم تسلم لا تقدم سدك اللزوم تسلم ومن يسلم ولا تقدم سدك اللزوم السلوم ولا يدور للفتن والنقوم قصر علي بالدرج والسلوم ولا وذيب الذيب معه القافلة نعرف لسكان لا يا لا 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 يا لا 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 الله يمسيكم بالخير جميع يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 الحمد لله كلنا في البلاد اخوان في هيبة الله ثم حكم المرأة
سلمان ولي عهده صاحب رؤياك حيلان من يوم قامت الأرض حتى تقوم الساعة تبقى العوايد والشيم في محلها الأول نطلبك يا الواحد الرحمن وزكاة حيه للمضيف وللضيفان والخط واضح والرسالة لها عنوان عنوانها والله وانعم يا بن شبنان يا ناصر بن عبد الله معرب الجدان ومعاوية ربعك ما برع الحدان الشيخ بالأزهر وربعه طوال أيمان وضيوفكم من صفوة القوم والشيخان والحمد لله كلنا في البلاد أخوان في هيبة الله ثم حكم الملك سلمان ولي عهد صاحب رؤياك حيلان من يوم قامت الأرض حتى تقوم الساعة تبقى المذاهب والشيم في محلها. الله يمسيكم بالخير. بن هضبان يقول ان المنبر ذا منبر نظم، لو ادري اني لحالي نظم اليوم كان جبت حيلي كله، لكن جبت القليل الدليل. صلوا على رسول الله. اقول اليا ضاقت على وجه الكريم من الفجوج فجوج، فزع لها من تحج لها الحجيجه بشهر ذي الحجه. اليا ضاقت على وجه الكريم من الفجوج فجوج، فزعله من تحج لها الحجيج بشهر ذي الحجة. مثل ما حج من حج ويريد المغفرة منتوج، يطيب اللي يدور للنعم من وين ما وجه. هروج الطيبين أفعال وأفعال الرخوم هروج، يطيبون الرجال أهل الفعل بالفعل والحجة. ابن شبنان من طيبه بنا فوق البروج بروج، معاوي ذراعه تنجده في البحر أبو لجة جمل، جعل الله يجيره صواديف السنين العوج، فداه الليل يا ثار العجاج يضيع فالعجة. هلا يا مرحبا ترحيبة من خاطرنا مبهوج، يضيف جيته همال سيل وشوفته سجة، تراحيب ليا من سمع هاللي ضايق ومزعوج غدا صدره بعد ما ضاق روض واسع فجة. سلامتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بالبقوم وقحطان وعتيبة في ضيافة قبائل معاوية، قبائل اللي يجملون بيض الله وجيههم، على رأسهم الشيخ خالد بالأزهر شيخ الكرم والعلوم الغانمة، والله يحييكم جميع. بسم الله ابدا واقول الحق وابدا به، بسم الله ابدا واقول الحق وابدا به، يا مرحبا باسم بن شبنان واقرابه، معاوي اهل الوفا والطيب والشيمه، الرجل منهم يمون ويثبت وجوده، اهلا وسهلا بمن شرف ومن جانا، باسمي وباسم المعاوي شاني انحانا، روابط بيننا وسلومي ومروه، ورفقه واخوه وقوه عزمي وعنوه، والشاعر اللي يجيد الشعر من طيبه كل يحبه وكل يحسب حسابه. الله بالخير جميعا. على باب القصيدة نوخر كابي وشد حزام، على باب القصيدة نوخر كابي وشد حزام، وقلط ندر الأبيات قبل الشربة، والزادي فرايد تلفت أنظار الحضور وتجذب الإعلام، خبرها ذاع قبل تذاع في التلفازة والرادي، وأنا شاعر يا جات المواقف نظرتي قدامني وقفة تميزني وتتعب كل نقادي.
وأنا شاعر اللي أجت المواقف نظرتي قدام إلي وقفة تميزني وتتعب كل نقادي. بعد جتنا العزيمة واجتمعنا من جنوب وشام حضرنا والوفة والطيب والتقدير يزدادي. سلام الله عليكم عد من صلى الصلاة وصام سلام من ضميري للحضور جموعة وافرادي على القصر الكبير اللي علاه ترفرف الاعلام شمخ عزه من الحاضر ومن تاريخ الاجدادي. بنوهم عاوية من ماضي الدنيا ما هو بالعام على ابوابه. سلام الله عليكم عد من صلى الصلاة وصام سلام من ضميري للحضور جموع وافرادي على القصر الكبير اللي علاه ترفرف الاعلام شمخ عزه من الحاضر ومن تاريخ الاجدادي. بنوهم عاوية من ماضي الدنيا ما هو بالعام على ابوابه تواريخ الجدود ورسم الامجاد يدورون الليالي والكرام يورثون كرام تبيع ارواحه دون الوجيه البيض وتفادي. وهذا اليوم خالد دون ربعه فارس مقدام على سلوم الرجال الوافيه ما هم متحادي. وهذا اليوم خالد دون ربعه فارس مقدام على سلوم الرجال الوافيه ما هم متحادي. حكيم الشوق بالراية السليم يحقق الاحلام جهوده واضحه متميزه ما هو رجل عادي على عرش الزعامه بالفعول يحطم الارقام يعيش ابن جلوي والطيب بين الناس متلادي. وبن شبنان راعى الاولى والموقف اللزام ليمني لقيته في نزومي غايه مرادي. وبن شبنان راعى الاولى والموقف اللزام ليمني لقيته في نزومي غايه مرادي. بظلال السعود مجمعتنا رايه الاسلام مبادئها تسطر بالفخر في رؤوس الاشهادي. وهذا ما نظمته بالمحبه والسلام اختام اختمها بريح الورد والريحان والكاد. وسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شعت الانوار وانا تن من يزهمني وشرعوا باب القصيد وجاني العزامي. المعاني مستضيفه والشعر عازمني اخذ مني عهد وموقعه ببهامي وجيت اوفي في مواعيدي قبل يتهمني تهمه في غيبتي تبقى مع الايامي. والشعر من صغر سني وهو هم لازمني معري يجيل الجزاله لين صار الزامي. كل ما جيت ارسمه في واقعي يرسمني رسمه لا شك تتعب ريشته الرسامي لين حتى في حياتي كلها قاسمني والله اني قاسم اللي من خيار اقسامي. سالم اجيب الجزيل اعتب علي ولمني دام لي عين تقدي في الطريق قدامي. في حضوري قوه الانظار ما تهزمني الذخيره صنع فكري والحزام حزامي. والهدف واضح ما دون حاجه توهمني وسلاحي نوم سرامي وانا اللي رامي. والرجال اللي تجيد النقد ما تظلمني راضي قدامها وارضابها قدامي. قبل يضحك لي هذاك وقبل ذا يشتمني طمعتي ما تنكتب في ورثة الايتامي. طمعتي ليت الخلايق كلها تفهمني يوم اشمر واسقي الضامي وصدري ضامي. طمعتي ليت الخلايق كلها تفهمني يوم اشمر واسقي الضامي وصدري ضامي. والمهبل تدحم انفسها ولا تدحمني عايشه في احلام طول ايامها واوهامي بين هد ورد هاوشه تفكني والزمني مبتلش فيها خبير النقد والاعلامي. بين هد ورد هاوشه تفكني والزمني مبتلش فيها خبير النقد والاعلامي. في زمان ما حد يبغى الحون الضمني ولا حد يبغى قصايد بندر القسامي. ما يبون الا قصيد صويحبي خاصمني راح يم الشرق وانا رحت يم الشامي. مرسل اللهنوت ترقامي ولا كلمني يا خساره كيف ينساني وينسى رقامي. بعض شعر اليوم جا مني ولا تصدمني بعض شعر اليوم جا مني ولا تصدمني وقل يا ابو عرام لو ماني بابو عرامي. ولا تقيم شعري اللي جايبه قيمني رزتي وحلاقه اخر موضه وهندامي. واخذ لي صوره
وتكفى تحتها قدمني، وكان تقدر حط لي صورة بجنب أريامي يا كريم الوجه، مما صابهم سلمني وعافهم، مما ابتلاهم والسلام اختار. نبى نردف لكم واحد الآن. فيه ناس يقولون كل ما صار حاجة، ولا قالوا الزمان اختار والزمان تغير، ويوم تفكر إلى الزمان ما تغير، البشرية اللي تغير. فأقول قالوا زمانك تغير، قلت لا بالله، ترى الزمن ما تغير لا تسبون، اللي تغير بنادم واخلف الملة، خش العمارة وصك الباب من دون نسي العوايد وحق الضيف والحلة وربعه وجيران بيته ما يعرفون، وانجل مسير يدق الباب يرسل له ورعن تربع على طبعه وقانونه، يقول قل المسير وش يبى قل له غلطان والباب دونه، صك كيلونه ينفخ ذروبه بعد ما حط له فلة على بيته على رأسه يهدونه. وين أنت يا راعي الفنجال والدلة، يا راعي المجلس اللي ما يملونه، شروها الوجيه. وين أنت يا راعي الفنجال والدلة، يا راعي المجلس اللي ما يملونه، مجلس فيه من يعقد الراي ويحله منارته من خشيب الشمر، السمر مشحونة ما شبها من دويل الأرض والجلة عما ينقد وعيب العين مصيونه، ما شبها من دويل الأرض والجلة عما ينقد ويعمى العين مصيونه، يطلج حجاجه اليج الضيف ويفله دايما شوف الطراقي تفرح عيونه، بيت الوفه والمروه دايما ظله الطيفي مجلسه، والعز بركونه ما هو بيت الردى والبخل والذل، استغفر الله نصيحة لا تمرونه. وشوف لي ناس لا مذهب ولا ملة، عليهم اللي من الله يستحقونه، ناس انت بيع الذمم وتخاوي الشلة اللي على الأفواث مفتونة على المعاصي، سهارة ليلهم كله ونهارهم على لوازمهم ينامونه، أشكال متقاربة وأفكار من حلة، هواد من فرض ربي ما يصلونه، والله ما منهم إلا الشر والعلة، وركبت اللي مع الطرقة يخاوونهم، رموبة على الشيطان واحتله ولا على الهينة، بكرة يهينونه واللي يتردى تعزومه، واختلف دلة ما عاد يلقى ريجيلا يعزونه، يخلف هقاوي بني عمه وربع له وشيبان، هاللي مع الوقت يترجونه، يا الله يلي عباده تسجد رضله، يا ناصر عبدك المسلم ويعاونه، تقصر اخطانا على المنقود والزله، ونمشي طريق رجال الطيب يمشون. سلام.